السلام عليكم. دونك في هذا ليكزامبل ديالنا غنحاولوا نتعرفوا على واحد لاyout واحد اخر بيان سور ديما في الكادر ديال لي فينيتر غرافيك في جافا، يعني في لي زانترفاس غرافيك. سوبوزون عندنا واحد الفينيتر بهذا الشكل هكا، هادي هي لا فينيتر ديالنا. عندنا نفرضوا عندي دي كومبوزون، نفرضوا هاد الكومبوزون ديالي هو هذا نفرضوا انه بوطون. هذا اللاyout اللي غنشوفو دابا هو كيمكننا اننا نورغانيزيو لي كومبوزون ديالنا سولون دو زاكس، سوا سولون لاكس ديال لي زيكس، يعني غيجيني كومبوزون هكا واحد قدام الاخر سولون لاكس ديال لي زيكس، دونك غيجيوني واحد قدام واحد هكا ماشيين، ولكن في نفس لالينيومون، يعني ماشي غيجي ما غيجيوني كاملين في نفس لالينيومون، يعني هنا غتجيني هكا واحد قدام واحد في نص لالين، ولا غيخليني انني نحطهم في نص لالين عجولين هكا، ولا كيمكنني انني ندير بلاصيهم واحد تحت واحد، يعني واحد هنا باغ اكزومبل ليليمون الاخر غيجي تحت منه، دونك غيجي ليليمون الاخر تحت منه، غندير هكا كونترول سي في غيجيني هكا تحت منه، كونترول في، يا اما غيجيبهم لي واحد تحت واحد ولا واحد حدا واحد. دونك هادو هما جوج ديال الاستعمالات ديالو. دونك ملي كي لا فالور عنده واحد لا فالور اللي كتحدد انني باغي نضمهم على حساب لاكس ديال لي زيكس، لا فالور هي اللي كتحدد انني باغي ندير سولون لاكس ديال لي زيكس هي اكس هكا، اكس ياش ا، اكس ا اكسيس اكس، يعني هذا لاyout هذا ملي كنحدد كبارامتر ديالو اكس اكسيس، بمعنى انا بغيت نضمهم سولون لاكس ديال لي زيكس. لا دوزيام فالور اللي كتحدد اننا بغيت نديبلاسي هاد لي زيليمون سولون لاكس ديال لي زيكغيك، لا فالور هي y اكسيس، باش نضمهم سولون لاكس ديال لي زيكغيك هي y اكسيس. كتبها هنايا هنا y هكا اكسيس، y اكسيس هي اللي كتخليني نرتبهم على حساب لاكس ديال لي زيكغيك، يعني فيرتيكال. دونك غندوز هادي، بمعنى الا بغيت نضمهم بهذا الشكل هكا فيرتيكال راها y اكسيس، الا بغيت نكتبهم اوريزونتال راها x اكسيس. دابا شكون هو هاد لاyout ماناجر اللي ممكنني انني نرتب لي كومبوزون بهاد لا فورم هذا؟ هاد لاyout هو البوكس، بوكس لاyout، هو البوكس لاyout. كيمكنني انني نكتب لي كومبوزون ديالي سوا سولون لاكس ديال لي زيكس ولا سولون لاكس ديال لي زيكغيك. يعني باش غنبداو غنكرييو واحد لا كلاس جديده نيو نسميها فينيتر 3 هكا، نكوشي المين اي فينيش. دونك في هاد المرحله غنحاولوا غنكريي فينيتر جي فريم اف ايغال نيو جي فريم. دونك لا بغيت نكريي فينيتر ديما لا كلاس جي فريم هي اللي كتمثل لي اون فينيتر غرافيك في جافا. مباشره هنا غنعطيها التيتر ديالها تيتر. دونك نديرو اكزيكسيون، ما كنشوفوش لا فينيتر ديالنا حيت باغ ديفو انفيزيبل، واخا راه البروغرام راه اكزيكوتي. دونك هنا ندوزو لا بغيتها تولي فيزيبل غنقول له اف بوان سيت فيزيبل هكا ترو باش تولي لا فينيتر ديالي فيزيبل. لونسي ليكزيكسيون، دونك ها هي لا فينيتر راها فيزيبل مي مينيميزي باغ ديفو.
دونك الا بغيت انها نحدد لا طاي دابارونس ديالها غنقول له اف بوان سيت سايز ونعطيها لا طاي اللي بغيت اللي هو العرض لا لارجور اي لا هوتور بيان سور اون بيكسل. دونك هكا غتكون لا فينيتر ديالي بهاد لا فورمات. غنحاول نكريي جي فريم ديالي. غنحاول نكريي لي بوطون ديالي. نديرو جي بوطون بي 1 ايكال نيو جي بوطون. غنعطيهم بارامتر ديالو بوطون 1. Après, on crée la deuxième bouton B2. On a le bouton 2. Autre bouton B. Bouton 3. Et on crée le panneau. ونحاول نديبلاسي هاد لي كومبوزون ديالي في هاد البانو ديالنا. دونك شنو نديرو جي بانيل بي ايغال نيو جي بانيل اي اجوتيو هاد لي بوطون ديالنا في البانو بي بوان اد B1 et après P.add B2 et les autres. On ajouteront les deux boutons, on ajouteront le pan B3. Et à la fin, on associe هذا البانو هذا للفينيتر ديالي باش يكون بإمكاني نشوف هاد لي كومبوزون ديالي. غنقول له f.set content pane هنا غندير P باش كناسوسي البانو ديالي الفينيتر ديالي et lancer l'exécution. دونك هنا جاوني لي كومبوزون ديالي واحد قدام واحد مي ماشي باستعمال البوكس لياوت. هنا باغ ديفو ملي كنكريي بانو راه تيكونوا في لو لياوت سانتي. دونك غنحاولوا دابا نشوفوا شنو هي الطريقه اللي غتمكنني اورغانيزي هاد لي كومبوزون باستعمال البوكس لياوت اللي كيخليني نرتب لي كومبوزون سوا سولون لاكس ديال لي زيكس يعني واحد حدا واحد ولا واحد تحت واحد. غنكري بوكس لياوت هكا بوكس لياوت BL ايغال نيو بوكس لياوت. دونك هاد البوكس لياوت هو الوحيد في لي بانو في لي لياوت ماناجر اللي كياخد البارامتر الاول ديالو هو البانو اللي غيخدم عليه. دونك هو يخدم على شنو البانو بي. انا باغي البانو بي هو اللي يكون بوكس لياوت. البارامتر الثاني هو بوكس لياوت بوان. الا كنت باغي نحط سولون لاكس ديال لي زيكس عندي اكس اكسيس ولا كنت باغي نحط سولون لاكس ديال لي زيكغيك عندي ايكغيك اكسيس. اي ابري غنقول له بي بوان سيت لياوت. السيد اللي غيتكلم بلورغانيزاسيون هو سيت لياوت هو بي ال اي لونسيو ليكزيكسيون ديالنا. دونك هكا حطهم لي واحد حدا واحد. كاينه واحد ديفيرونس بعدا في لابارونس. البوكس لياوت ما كياخدش باغ ديفو واحد المسافه ما بين لي كومبوزون في حين ان الفلو لياوت واخا كيديبلاسي واحد حدا واحد كياخد واحد المسافه باغ ديفو ما بين لي كومبوزون ديالو واللي هاد المسافه ما كنشوفوهاش كاينه هنا. دونك غنحاولوا نديرو شونجمون جوست نبدل اكس اكسيس بايكغيك اكسيس ونشوف كيفاش غيتنظموا هاد لي كومبوزون سولون لاكس ديال لي زيكغيك. دونك هاهما حط لي واحد تحت واحد سولون لاكس ديال لي زيكغيك. دونك نتمنى ان الشرح ديال البوكس لياوت يكون واضح وليكزومبل دابليكاسيون ديالو يكون واضح. كنتمنى انه تواصلوا معنا عن طريق لي كومونتير بالاسئله ديالكم اقتراحات ديالكم والسلام عليكم.